هاي شنو؟ تريد تشتغل وياي؟ ليش تضحك حمادي؟ احنا ملهى، احنا دق ورقص، وانت موسيقي موهوب، ما يصير تشتغل هنا. حمادي، انا ما عندي اي مشكلة اشتغل دق ورقص، والاغاني كلها حافظها الموجودة هسه. حمادي، وين ما اروح اسمعها، بالشارع، بالكوسترات، ما عندي مشكلة. لا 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 لا، انا اخاف عليك وما اريد اخش بخطيتك. بعدين انت هاي الملاهي ما تفيدك، ما تفيدك يا عيني. شوف حمادي، اذا ما اشتغل وياك بهذا الملهى، بس اطلع منه اروح لغير ملهى واشتغل. زين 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 زين، عندي اتفاق وياك، راح اخليك تعزف اغاني بغداديه وتغني، خوش؟ قبل السهرات، خوش؟ اذا جابوا وياك السكاره، اعتبر نفسك انت مشتغل عند مشكلتي. انا اضمن لك هم راح يتجاوبون وياك، انا اعرفهم. بس مو انا احافظ عليك، انا احافظ على تراثك، انت خوش ولد وموسيقي موهوب. حمادي، المهم اشتغل، ما عندي مشكلة. خوش خوش، زين يا ولد، هسه راح اعتبرك انت اشتغلت وياي، خوش؟ إيه. وراح اسوي لك عقد وراتب، شو تقول؟ ما عندي مشكلة، لا تسوي اي عقد، اي فلوس تطلع من عندك ما عندي مشكلة بيها يا معود. يلا اضحك اضحك اضحك، راح اشغلك. يعني انت جيبون هذا الكلب سامكو. ها سامكو، عرفتني؟ لا سيدي، ما أعرفك. أنا اللواء سعدون، أنا اللي راح أحقق وياك، وبأمر من السيد الرئيس. كلب دوختنا. ليش سيدي؟ احكي لك، انت ويا من تتعامل؟ ما اتعامل ويا حد سيدي. ابن الكلب، احنا مراقبيك من اول يوم اشتغلت، وين تروح وين تجي. انت تتعاون ويا الايرانيين؟ يا ايرانيين سيدي؟ سيدي انا رجال فقير سيدي. اخذوه لغرفة التحقيق، ارد على القبيدي. الخلاوي فوق قدامك ماكو شيء بالمحل ينباع، هلا فارغ. اكلوز، هاي ضماناتك اعرفها. اسمع، اسالك سؤال واحد وجاوبني عليه صراحة. شو صاير لك تحكي بالصراحه وبالاسئله؟ شنو سالفتك؟ اكلوز، تسكت لا افرك حقك هذا العوج فرك. علي انت لو لوز ما ادري موز ما ادري جوز، انت بقيتنا. شوف منو دا يحكي، ملقط الفقر. بعدين بقت السيارة جيتوا تخونوني، جيتوا للمحل، شكوا بالمحل سكراب طبو بوبو. كلوز، ترى افرك حقك هذا العوج فرك. اسمع خلاوي، ترى اني من الطقاقة عندي ابويا ما اعرفه، ابو الملوك يريد المحل واني اريد اعوف لهاي الشغلة. زين، ترى اني شفت الفقر منك ومن هذا ملقط صاحبك. يا يابا والله خوفتني. اسمع لك لوز، لا تلعب ويانا لعب ثقيل، ترى انت تشوف الوجه الثاني مال ملقط اللي تقول عليه انت فقر. هاي اذا شفتني بعد. لك اعترف، اعترف احسن ما تموت هنا واذب جسمك للكلاب. على شنو اعترف؟ ما اعرف شيء. قشمر، تريد تفهمني انه انت ما تعرف شيء؟ طبعا سيدي ما اعرف شيء، انا فقير. انت من هذا؟ لك ايش تشتغل؟ لك مليارات الدنانير لقينا ببيتك. شنو هالشغل؟ بما يعادل خزينة العراق. ما اشتغل شيء، بس اخذ من هذا وامد ذاك. لك هذا يراد له مؤسسة شغلك يا الله الديرة. عذبوه إلى أن يعترف أو يموت. شامل؟ لك هدى مصيبة، مصيبة كبيرة. ايش بيك؟ احكي لي شنو الموضوع؟ سامكو اخذوه لمن؟ صدق تحكي شامل؟ هم بس لا يصير عليك شيء النوب. لك هدى باكر عقبه راح يدزون علي، ما تقولين شو اسوي؟ فلوس العالم هاي، فلس فلسين، لك ملايين هاي. شامل لا تخوفني، ليش انت شو مسوي؟ لك كل شيء ما مسوي، بس الامن اخذوا كل الفلوس. انا ايش راح اقول للناس؟ ما اعرف، ما اعرف ايش راح اسوي، ما ادري. شوف شامل، اذا كلش كلش تضايقت بيع البنزين وخلاص. لا البنزين خانه لا، ما حد يتقرب منها، فهمتي لو لا؟ هاي انا كاتبه باسمك. شلون يا عيني شلون؟ شلون؟ يعني اذا اجوا عليك الناس انت ايش راح تسوي؟ مين تجيب فلوس؟ ما عليك هدى، انا اعرف شلون اتصرف. هسه خل اروح للمواصله لهنا وطاقة روحي. وين رايح؟ للمقبره. يعني وين رايح؟ اصعد لغرفتي انام لي ساعة ساعتين، ما اريد احد يقعدني، ترى واصله لهنا، فهمتي؟ واخري. سعدون سعدون اريد فلوسي، الناس واقفة لي برا. سعدون يا عمي هي بس فلوسك، لو فلوسي وفلوس هاي الناس. ما اعرف، دبرني سعدون. من يطلع سامكو اعطيك فلوسك. انا ما اعرف سامكو، فلوس اريدها منك. قلت لك تنتظر حالك حال الناس وبلا حكي زايد، من يطلع سامكو اعطيك فلوسك وفلوس هاي الناس. شلون ناس مش انتوا تاخذون فلوس راس الشهر؟ ما حد يحكي. سعدون راح اصبر عليك من راس الشهر وبعدها الله والعابرين. سعدون. بشري اهلك وافقوا؟ لا ما وافقوا سامي. ليش؟ يقولون هو قوة عايش، شلون راح يعيشك ويفتح بيت ويعيش اولادك. وانت شو تقولي؟ سامي تعرف اني ايش قد احبك، ما اتزوج غيرك بس اهلي. شوفي، انا راح اتزوجك وغصبا عن الناس كلها، بس انت تعطيني وقت. واني وياك. دريت شنو اللي صار؟ شكو؟ سامكو خذوا الامن وفلوسي. اسمع، اريد قاسم من جوا القاع. انتظرك انا ادور على قاسم. شفت مصطفى؟ شفت الناس شلون هجت علي فتهجه. سعدون قوتك، انت اكثر واحد تعرف بحالتي. انا شبيدي عليك يا مصطفى، شبيدي عليك؟ زين حتى لا تصير مشاكل، اعطيني نص فلوس والباقي محلل وما هو. داد مصطفى الله كريم ان شاء الله. اشكرك، وبلكي اذا تقدر اليوم جيب لي اياها. لك عيوني مصطفى، ابو ابراهيم شلون راح تنفض وياه؟ لو تحكي لي وياه انت مو احسن؟ صار من عيوني ابو ابراهيم، انا راح احكي وياه، تؤمر امر. يلا اروح انا. الله وياك. في مال الله. الله وياك مصطفى. اسمع قاسم، احكي لك اياها من الاخير، لا تبكي لي ولا تقرا لي، اليوم اريد فلوسي. ما تقول لي منين اجيب لك فلوس؟ اسمع، قلت لك اياها، لا تقرا لي، تجيب فلوسي لا وروح امي برمشة عيني طببك السجن. انتظرنا هالكم يوم بلكي يطلعون سامي. انا ما اعرف لا سامي ولا سامكو، امشي وياي طين حجة البيت، لا مثل ما قلت لك برمشة عيني دبك بالسجن. وش راح تحصل؟ مو قلت لك بس هالكم يوم. حلو، افتهمتك، انت ما تريد تطط فلوسي؟ غالب فلوسك يم سامي. لك بابا انت تريد تخبلني؟ امشي امشي، وقع لي على كمبيال اللي وصلك، والك بس يومين. ها صار تتدلل. عافية. هسه احنا اصدقاء، ما زعلت؟ ما زعلت. يلا يلا. منين طلعت هالمصايب؟ منين؟ يا عمي اقبل بنص الفلوس احسن ما تحصل ولا فلس. امري الله، اقبل بنص الفلوس. لا حول ولا قوة الا بالله. زين انت ما عرفت الامن ليش اخذوه؟ لا والله عمي ما عرفت، الناس صايرة هوسه على سعدون بالقهوة وتهوس وهو حاير ما يعرف شو يسوي. صدق سعدون هم مسكين، ايش راح يسوي؟ يقول اروح لابو تحرير بلكت الله يفضها. منو؟ ابو تحرير؟ ايه. اقبض؟ لا هو راح يفضها. عمي يا ابو ابراهيم هسه احنا مو زين، حصلنا نص فلوسنا. اي والله الحمد لله من قبضنا نص الفلوس، تدري لهسه قلبي دا يرجف، هم زين حصلت هالفلوس، هم زين. سلامة قلبك عمي، خل اجيب لك عصير وجهي. رحم الله والديك يا رب. والديك. صدق نص الفلوس، نص الفلوس. امرنا لله والواحد القهار. شوف سعدون، انت والناس تروحون البيت سامكو، تاخذون غراض بيته كلها، تفرهد وتفرهد، زين؟ عبالكم الدولة ما تدري. رفيقي فدوى لهالوجه وهالراس هذا المصبوغ صبابه. ابو تحرير انا جايك بشغله وفدوى ما يخلص بس ستة. قول اني مشغل فلوسي وفلوس الناس يم سامكو، هسه الناس واقفين لي بالباب. حل بيكم اغبياء ما تفتهمون. رفيقي الله يخليك فدوى عينك الحق والناس واقفين لي بالباب. شو تسوي؟ شو تسوي يعني؟ روح لبيتهم؟ روح لبيتهم وخذ غراضه. رفيقي يا غراضه، يا غراضه الناس هجت عليه وسوت بيته مصطاحه وسرحوه بالقنافذ، انا كفشته ما بقى عنده كل شيء. حيل بيهم، قاموا يسمونه يد الخير. هذا النصاب يد الخير. والله عليك رفيقي ما قصرت، مشكور، الله يخليك ذخر للمبادئ والعقيدة. ايمان الله، ايمان الله. سعدون راح تبيع كل اللي عندك. وتظل ايد ورا وايد قدام. خولة شلونك؟ الحمد لله سالم، زينة. امك شلونها بشريني؟ على الله تمام، يعني قامت تحكي الحمد لله والشكر. يعني اقدر احكي وياها؟ لا مو هسه نايمة خطية، خليها ترتاح. هاي اشياء جبتها وياي، خاف تفيدكم. شكرا، عذبت نفسك. البارحة للصبح ما نمت، بس افكر بيك. زين اقول لك سالم، انت هم حكيت ويا خالد؟ حكيت وياه وقام يخربط، عفته ورحت. خليه يولي عوفه، هذا ما يستحي. خولة صدقيني ما ردت الامور توصل لهاي المرحلة. ما يستحي على نفسه، خلى اللي يسوى والما يسوى يتفرج علينا، سوانا علش بحلوق الناس. الله كريم، تخلص وتصير سوالف. سالم هم يجي يوم وتعوفني؟ للموت ما راح اعوفك. اصيل من يومك، ايش قد احبك يا عمري. ايه صدق عمو سوت وياه، خليته يتوسل وقع لي على كمبيالات وصك. غالب، هذا من اللي وقعت على كمبيالات؟ لا حجي، هيك واحد. غالب، تظل تشتغل من ورايا وما تجيب لي بس المشاكل. ودعتك ابو رشيد. لا تحلف، انا اعرف الموضوع. بس زين سويت. تعرف؟ ايه اعرف. لك ما تستحي، انت تاجر تشغل فلوسك عند واحد نصاب. شو وقت تعقل يا غالب؟ حجي فلوسي ببلاش، لا شغل ولا عمل. وهاي النتيجة. انا بالنسبة لي مطلع فلوسي وفوقها قاطع. يلا يلا روح انت ورشيد للمخازن، اليوم يمكن تجي البضاعة من الموصل. صار حجي، يلا صار، يلا. مساء الخير. ها هدى، ليش تبكي؟ ليش ابكي؟ انت تدري كل ساعة واحد جاي يهدد ويقول وين فلوسي؟ اوه ليش هددني وحدي؟ من ابو اجى؟ ليش هو واحد، اثنين، ثلاثة؟ كافي شامل الله يخليك، وديني البيت اهلي بعد ما اقدر اعيش وياك. حبيبتي انا اسف، حسبي علي. شامل الله يخليك، ابوس ايدك، بعد ما اقدر اعيش وياك، وديني البيت اهلي بس وديني. مو قلت لك حسبيها عليك؟ ما اقدر، وديني. ما يخالف ما يخالف شامل، لو توديني لو انا. مو قلت لك ما يخالف، يلا روحي لمي غراضك. وانا اصلا لامتك. ما انتظرك اصلا. هدى خلي احتياج. هدى اقفي. برهومي حبيبي، تعال احكي لي شلون شغلك بالمستشفى؟ زين يابا الحمد لله. الحمد لله. بس انت ما قلت لي شنو رايك بسيوفي؟ والله يا يابا بصراحة الولد خوش ولد وطموح، وانا هم ارتاحت له. ايه الحمد لله والشكر، الحمد لله. الاسبوع القادم راح نبقى بس انا وياك وامك. اي يابا، هي هاي سنة الحياة، غير لازم نتعود عليها. لا نتعود، ليش ما نتعود؟ بس يعني شلون؟ ما راح تشوف لك بنت حلال وتفرحنا يعني. لا يابا لا، مو وقتها. يلا تصبح على خير. تصبح على خير. ايش بيفز؟ جبت طاري الزواج بالعجل عفلقة. الله يهديك ابني، الله يهديك. هلا خولة. هلا دكتور. قولي امر خدمة. لا بس حبيت اسال على دكتور فلاح. ما شفتي بغرفته؟ ما موجود، طالع. قولي تحتاجين شيء انا بمكانه. لا بس امي سوت تحاليل وقال لي مري علي. خولة انا مثل اخوك، امشي خلينا نشوف. يلا يلا. شوف خالد، شغلك هالايام ما عاجبني. ليش استاذ؟ انا 24 ساعة هنا بالجريدة. اعرف بيك بالجريدة، وهذا السبب اريدك تروح ترتاح. ايه ترتاح وتصالح امك. احتاج وقت استاذ، عندي مشاكل بالبيت. صاير حكي عليك هواي بالدائره واني خايف عليك. شنو الحكي استاذ؟ انت والسكرتيره شذا. استاذ شذا اشرف بنيه. اعرف بنيه، خوش بنيه وبنت عائلة، واني اعرف عائلتها، بس اريدك تلملم الموضوع. استاذ انا ما عندي شيء ويا هالبنيه. اخطبها وسكت اللي يحجون عليكم، طلعاتك وياها ليل نهار. حاول ان تسوي الموضوع لو تعوفه بهدوء. صار استاذ، من اليوم بعد ما التقيها ابدا. يلا روح على شغلك. شكرا استاذ. اهلا وسهلا. سعدون، اعطي الناس حقها. شيخنا وداعتك انا حالي حالهم، ما راحت فلوسي. ما يخالف، رضيهم بنصف المبلغ، بربع المبلغ. شو ارضيهم يا شيخ؟ يعني ماكو غير ابيع البيت والقهوة. اي بيع البيت، القهوة بعد رزق، بعد رزق، بس انت بيع البيت ووزع عليهم. الله ينتقم منك سامكو، الله ينتقم منك سامكو دنيا واخره. شيخنا عاد انا راح انطيك البيت وانت بيعها ووزعها بمعرفتك. لا البيت انت بيعه والقهوة عوفها لان باب رزقك. قلت لك بيع البيت ووزع معرفتك بما يرضي الله. بس المعلومة اللي عندي تقول انت عندك ويا البيت عمارة. شنو عمارة شيخنا؟ الله لا يوفق اللي قال لك هالحكي هذا. شيخنا الله يخليك، انت مو تفتهم، اصلا هاي العمارة مو باسمي، هاي ما زوجتي، اهلها باعوا قياعينهم وبساتينهم وسجلوها باسمها. واذا ما تريد امشي وياي للعقار وتاكد. ما دام هالشكل لعد ذولا ما لهم يمي ولا فلس ولا فلس. دعوف الجيجارة يا عمري، مو انت جوعان؟ اريد ادخن، راسي راح ينفجر. وين تباوع؟ ها؟ لا ما باوع. شلون جمعت هاي المليارات؟ من الناس. شلون؟ عندي وكلاء 150 وكيل. وذول الوكلاء هم اللي يجيبوا لك الفلوس؟ نعم سيدي. والارباح شلون توزعوها؟ كل وكيل عنده موعد يسلم به ويستلم. لك هذا الشغل يراد لمؤسسة يا الله الديرة، لا تكذب علي. صدقني ما مكذب، احكي لك الصدق، هذا هو الكلام الصحيح. انت راح تبقى هنا يمي، لو تعترف لو تموت، لان هذا حكيك ما اشتري فلسين. سامكو اليوم اصلك من جدك صلحت اليوم. يعني شو احكي عليك؟ يعني ما تجي الا جيكاني. والله بصراحة خجلان منك. يا معود ترى احنا نحبك ونريد خاطرك، والحجي ابو رشيد كل شيء يحبك. اشكرك. حجي السلام عليكم. هذا سالم جبت لك اياه وجهي. اهلا وسهلا. استريح ابني استريح. استريح. العفو. غالب وصينا على غدا حتى يصير بيناتنا زاد وملح. بصراحة هسه جاي متغدي وجاي والله. ماكو هيك حكي، اللي يجي يم الحجي لازم يتغدى، وقت غدا معود. شوف ابني، أنا ما أدخل واحد الكارنة إلا أعرف عنه كل شيء، وأنا أعرفك كل الزين. أنت من اليوم راح تصير واحد من عندنا، وراح أسلمك المحل. حجي أنا أشكر ثقتك بي، بس بصراحة أنا لحد الآن ما أعرف أدير محل. أنا حكيك هواي عجبني. شوف، أنت راح تشتغل شهر كامل للتجربة، وراح أني أبقى وياك وتكتب كل شيء، كل صغيرة وكبيرة، وأنا متأكد أقل من شهر راح أسلمك المحل. أنا أشكرك حجي. ها عيني الله يساعدك. بشرني الشغل شلونه؟ والله حاطين ايدنا على خدنا وقاعدين. ليش يا ستار؟ هذول حج زهير واخوه لازمين السوق وما يخلونا نشتغل، و24 ساعة مشاكل ويا سيف. زين ادري هم ليش هيك حاطين نقرهم من نقر سيف؟ لان اخذ منهم الخان، ما يخافون الله، واقفيننا بالرايحه وبالجايه، واصلا الخان مسدود ويصوص وما حد يشتغل بيه، بس سيف يريد يحوله محلات تجارية، يحلم ما ادري ايش بيه هذا. لا عيني لا يحلم ولا شيء، تريد الحق؟ يعني سيف عنده حق. تدري هاي المحلات التجارية اذا صارت بنص الشورجه شلون يصير بيها شغل؟ بعدين من هسه اريد واحد من المحلات لاخويا مصطفى، على الاقل خطيه يشتغل شوية بيها. والله لو بس تحبيني بقد ما تحبين مصطفى، عم تدلل انت ومصطفى. يلا هذا محل مصطفى. احلى عشاء هسه راح اسوي لك اياه. يلا خلينا نشوف. تعالي حجي، شلون؟ بهذلتني، دمرتني، يا اخي اريد فلوسي. انا كلها كم يوم تجيك الفلوس. صبرت عليك هواية، اريد فلوسي. منين اجيب فلوسك؟ خل الم فلوسي من السوق ويصير خير. تدري ايش قد فلوس اخذوا مني؟ انا ما لي علاقة. هسه قاصتك اذا افتحها ما القي بيها كم مليون؟ صدق واعتقد حتى لو فتحت القاصه دينار واحد ما تلقي بيه. عادل صبرك علي شوية، صبرك علي. انا صابر صابر، صار هواي صابر، بس قل لي هذا الاسبوع يعني شو وقت؟ يعني يومين ثلاثة شو وقت؟ يومين ثلاثة وتجيك فلوس. ايش فيك؟ اعطيني كم فلس دابات بالفنادق. لا حول ولا قوة إلا بالله، قهرتني حيل قهرتني. لا والله راح أدبر لك من أخويا. امشي امشي. بسيطة، يلا امشي نمشي. السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا الحجي، تفضل. يا الله حجي، هاي البضاعة قريت أوراقها اللي جاية من ميناء العقبة. ايه اعرف. وبصراحة شفت الفارق هواية وهي واصله لهنا. شنو قصدك يعني؟ يعني حجي اذا انت تروح بنفسك للمصدر وتجيب البضائع على بغداد وتوزعها على بغداد والمحافظات، الارباح راح تكون 10 اضعاف. خل افكر. السلام عليكم. هلا، تعال تعال غالب، تعال شوف سالم. صار لكم سنين اكل ونوم، يومين بس. حجي قابل اغشك، قلت لك جايب لك واحد ذهب. بصراحة هاي الاوراق انا كتبت بيها كل شيء، يعني من المصدر الى ان توصل بغداد البضاعة. بس اقرا الاوراق زين وباكر نسولف. زين حجي، لعداني اروح. يلا في الله. الله وياك. أنقل لكم تحيات السيد الرئيس الله يحفظه. ما شاء الله. وسيادته أثنى على جهودكم. عملية سامكو انتهت وأثبتت ثمارها وخلص موضوع سامكو انتهى. هذا البعيد ما عرف اللي يلعب بديله انقصه. ها؟ لذلك اريد من الولاد يكسرون خشمه. قوم. سيدي راح تهدموني؟